ازيك يا دينا؟ ايه الاخبار؟ ازيك يا عمرو؟ الحمد لله كله حلو. الحمد لله، شكرا انك وفرتي وقتك عشان نعمل المقابله دي. العفو العفو على ايه؟ تمام. دينا طبعا من اكتر الناس اللي يعني انا شفتها بتاخد المعلومه وتطبقها، يعني هي كانت من اوائل الناس اللي حضرت كورس رايتر وبدات بقى في تطبيق الخطوات، وبالتالي كتبت اول كتاب ليها اللي هو كان كتاب نور. دينا بالظبط. كان ممكن تحكي لنا، يعني تدينا اكتر فكره عن خلفيتك، اللي بتشتغلي في ايه والحاجات التخصص بتاعك. طبعا انا اسمي دينا شعلان، معالج معرفي سلوكي معتمد من الجمعيه المصريه للعلاجات المعرفيه، واخصائي صحه اجتماعيه معتمد من عين شمس، و resilience and trauma recovery كوتش معتمد من نيوروسيمانتكس مايكل هول، و لايف اند ريليشن شيب كوتش برضو معتمد من الانترناشونال كوتش فيدريشن ICF، ودرست كمان علم النفس الايجابي. وحاليا بدرس بقى برضو مدرسة تانية من مدارس العلاج النفسي، يعني الدي بي تي، يعني العلاج الجدلي السلوكي. اوكي، هايل، حلو قوي. طب احكي لنا بقى كده عن يعني أول كتاب ليك اللي هو كتاب نور، يعني احكي الكتاب بيتكلم عن إيه، التجربة بتاعتك معاه. الحقيقة الكتاب هو أصلا فكرته كانت من زمان مش واضحة بالنسبة لي. أنا من سنين كتير جدا عشان أنا بحب أقرأ كتير، والكتاب دايما صاحبي. فكنت ببقى نفسي يبقى في يوم من الأيام عندي كتاب، بس ما كنتش عارفة هكتب في إيه وعن إيه وهكتب إزاي. والكتاب الكبار الجمال دول، خصوصا المجال بتاع علم النفس واكتشاف الذات وتطوير الذات، بيكتبوا المعلومات دي منين؟ ويعني مش هينفع ان انا ابقى واخده معلومه انا حتى مش حساها ولمساها، واكتب ويبقى بس يا دوب كوبي بيست من معلومه انا قريتها او سمعتها بس كده من حد، يعني في كتاب او في فيديو. ففضل الحلم بقى طبعا معايا سنين كتير بصراحة، ومش عارفة أبدأ منين، يعني مش عارفة هكتب إزاي، ولازم الكتاب يطلع كويس. وطب أنا ما أعرفش دور نشر، طب هسوق للكتاب إزاي؟ حاجات كتير قوي كانت موقفاني، لغاية ما سبحان الله يعني جت الكورونا وحصل بقى اللوك داون، وبدأنا بقى الأونلايننج الكورسز بقى كلها بقت أونلاين. وسبحان الله يعني في احد الكورسات اللي كنت فيها حد يعني رشح الكورس بتاع رايتر، وكانت الترشيحات بقى كبيرة جدا، والفيدباك كمان من الناس اللي خدت الكورس بتاع رايتر كانت جميلة جدا، شجعتني بصراحة. خصوصا انه انا في الكورس ده كنت اصلا بكتشف ايه الباشون بتاعي، وطلع الشغف بتاعي علم النفس، وان انا اقدر ان انا يعني بلاقي نفسي اكتر في ان انا بساعد الناس واتكلم معاهم واسمع مشاكلهم واحلل وكده. فقلت طب وليه لا؟ يعني انا كده واضح ان انا هعرف ان شاء الله اكون زي الناس اللي كنت بقرا لهم، وهعمل كتاب كده مؤثر برضو زيهم، واديهم التبس، بحيث انه في ناس يعني طرق التعلم عندهم مختلفة. في حد ممكن يقرا كتاب، في حد ممكن يسمع فيديو، فتبقى او في حد ممكن يروح لحد كده وجها لوجه يقعد يتكلم معاه، فنبقى جمعنا كل الحاجات دي مع بعض يعني. فالحقيقه بصراحه ما ترددتش خالص، دخلت على طول على البيج، ودخلت على اللينك الويب سايت كمان، واشتريت الكورس وبدات فيه. ولانه فعلا هو كان حلم عندي من سنين، وحسيت اللي هو ايه ده، الله، ده ربنا بقى بيقول لي يلا ابدأي، ودي وقتها. فكنت شغوفه جدا ان انا اطبق الخطوات، خصوصا ان هو كان فعلا في فتره احنا كنا بقى قاعدين وعايزين حاجه برضو نتسلى فيها، فهو كان مسلي جدا. وكان كمان بسيط ودقيق في نفس الوقت، كمان بيديك المعلومة بشكل حلو جدا تفصيلي. و اتعلمت حاجات انا حتى ما كنتش حاسه ان انا ممكن ايه ده، دي نقطه مهمه جدا، لا ده انا كان لازم اخد بالي منها. ان انا كمان اعمل الفهرس بتاع الكتاب، ان انا ابدا بأني جزئيه، ان انا افصص التفاصيل بتاعه الموضوع اللي في الكتاب. بصراحه لقيت الكورس هايل. لا وكمان الماركتينج، يعني كان في جزئيه الماركتينج دي كانت هايله، انه ازاي اعمل في الويب سايت بتاعي السيلز بيج بتاعت الكتاب تبقى دايركت بيج كده، الناس بتدخل عليها بدون ما تبقى فيه توهان او حاجه. فدي بصراحه كانت بالنسبه لي حاجه حلوه جدا وعجبتني، عشان كده خلصت الكتاب بسرعه، يعني خلص معايا بسرعه، لان الكورس فعلا كان شامل كل حاجه، وساعدني ان انا اخلصه في 3 شهور زي ما الكورس بيقول بالظبط. مم. هايل، حلو قوي. طب وهل قبل ما تعرفي عن الكورس بقى وتشترك في الكورس، هل كان عندك أي خبرة في كتابة الكتب قبل كده، ولا دي كانت بالنسبة لك أول تجربة؟
لا لا الحقيقة خالص، يعني زي ما بقول لك كده ما كنتش عارفة هبدأ منين واعمل ايه، والناس اللي بتكتب دي طب الكتب بتاعتها بتوصل للتفاصيل اللي فيها دي ازاي، لا ما كانش عندي اي فكرة خالص بصراحة. اوكي، يعني بالنسبه لك كان دي اول تجربه، اللي هو كتاب نور ده اول تجربه بالنسبه لك. ده حقيقي. اوكي جميل. طب ايه بقى يعني خلاص دلوقتي انت طلعت كتاب نور واستخدمت بقى اللي هي حاجات التسويق، ان الكتاب ابتدى ينتشر بقى وبدات تبني قاعده عملاء. ايه بقى التغيير اللي حسيتيه او اللي طرأ على حياتك بعد ما تم اطلاق كتابك الاول نور؟ والله هو انا كنت فرحانه بيه جدا، زي فرحه كده بيبي جديد عندنا في البيت. فكنت معتنيه قوي ان هو يبقى شكله جميل، والتفاصيل بتاعته كل شويه بطور كده في بعض حاجات. ففرحتي كانت من الفيدباك بتاع الناس اللي قرت الكتاب، يعني كل الناس بجد اجمعوا الكتاب سهل، اول مره نقرا كتاب فيه معلومات وعلم نفس بس بسيط كده. القصة حلوة شدتنا، حتى لما كنت بتعملي وقفات في النص عشان تدي تip مثلا أو معلومة في حاجة، كنا بنبقى يعني مستمتعين بالمعلومة وبتفيدنا، وبعدين عايزين نكمل بقى الجزء، ننتقل للجزء اللي باقي في القصة. فدي كانت من أكتر، وناس كتير قالوا ده الكتاب ده جالي في وقت أنا كنت محتاجاه جدا. ايضا يعني كان سبب انه طبعا فتح لي مجال كبير جدا، انه في ناس يعني بدات تطلب انها تحجز جلسات كوتشنج او ثيرابي. فكان بالنسبه لي بصراحه طبعا نقله جميله جدا، يعني ساعدني على الناحيتين، في ناحيه الكتابه وناحيه العلاج النفسي. اوكي تمام، حلو قوي. يعني تقصدي ان هو مثلا زود لك عدد العملاء بالنسبه لشغلك بقى؟ يعني انا فاهم شغلك ليه علاقه انك بتعملي جلسات مع الناس بتعملي لهم سيرابي، بتعملي لهم لايف كوتشنج، او بتعملي برضه اللي اعرفه ان انت بتعملي تدريبات، يعني بتعملي كورسات وتدربي للناس. هل يعني فرق معاكي سواء بقى كورسات او جلسات؟ ده حقيقي، ده حقيقي فرق معايا جدا، والاثر اللي سابه عند الناس، يعني حتى لو في ناس ممكن مش الكل حجز او جه حضر ورش او كده، بس تاثير الكتاب نفسه وانه فعلا نور عندهم، هو ده السبب الاساسي للاسم نور، يعني ان هو بينور عند ممكن الفئه اللي هي يعني هتقرا الكتاب ده حاجات كتير قوي تديهم يعني امل انه ان شاء الله اللي جاي احسن، يعني لو هم بيعيشوا التجربه اللي موجوده في القصه بتاعه الكتاب. تمام جميل. طب هل يعني انت من الكورس كده او حتى حاجات انت اتعلمتيها بنفسك، يعني ايه اللي في رايك اللي هي الادوات او الاستراتيجيات اللي انت استخدمتيها وساعدتك انك تكتبي؟ تقصد في كورس رايتر يعني؟ سواء في الكورس او وانت بتكتبي كتاب نور، يعني هل في ادوات معينه او تولز معينه انت كنت بتستخدمها وانت بتكتبي؟ يعني مثلا قسمتي الكتاب قبل ما تبداي الكتابه، بدات الاول حددتي الفكره؟ يعني اشرحي لنا كده واحكي لنا اكتر عن الحاجات اللي كانت اه بتفيدك بالظبط، في فعلا الكتابه. كنت شايفه الفكره العامه بتاعت الكتاب هتبقى عن ايه. و بصراحه ما قسمتش، انا كان هو فلو كده يعني، اخدني وانا بكتب، وكنت كل شويه ممكن ارجع شويه لشويه اجزاء اعمل اديت. انا ستيل لغايه دلوقتي في حاجات ساعات بعمل لها اديت في الطباعات، يعني النسخ اللي هي بتبقى للكتاب بيبقى علم بقى، انا كمان يعني اخدته في الفترات اللي هي من ساعه ما اطلقت الكتاب من 2020. فبحب احس او بحس انه ايه حلو ان انا اضيفها دلوقتي في الكتاب ده بالذات، يعني برغم ان انا ممكن اكون بدات في الكتاب التاني شويه، بس حسيت ان الكتاب ده برضو محتاج بعض الاضافات، ما يقفش عند شويه المعلومات اللي وقفت عنده كده، خصوصا ان هو الحمد لله لسه الناس بتطلبه يعني. جميل قوي. طب وانت بتكتبي بقى، هل واجهتك تحديات او عقوبات ولا الموضوع كان يعني سلس معاكي؟ في الكتابة نفسها لا كان حلو، لكن كان في طبعا تحديات، الافكار بتاعتنا يعني افكارنا دايما المعيقة، اللي هو طب يا ترى الكتاب هينجح، طب انا مين لسه مثلا الناس ما تعرفنيش قوي عشان تشتري كتابي، طب والناس هتشتري الكتاب ليه اصلا، طب هيعجبهم ولا لا، او حتة بقى يعني بيرفكشنزم كده في الموضوع شوية، طب لا لازم يطلع ازاي يعمل ايه. بس لما بنكسر بقى كل الافكار دي ونطلع، ودايما نبقى شايفين انه في ناس، او كنت كتير قوي بحب ارجع للهيستوري بتاع الناس اللي مثلا كبيره وانا بقرا لها دلوقتي، فبكتشف ان هم كان ليهم كتب انا ما سمعتش عنها، يعني الكتاب الاولاني بتاعه ده لما سمعت عنه يا ده كان كاتب مثلا 5 كتب قبلها، فما كانش يعني معروف قوي كده. فبالذات بقى لما كمان بدات يعني اما الكتاب طلع واطلق، وبعدين
بصراحة ما رضيتش اطلع نسخ كتيرة قوي، عشان يعني لو حصل انه ما تسوقلوش يعني بشكل كويس او ما تباعش بشكل كويس فما احبطش. لكن الحمد لله يعني كمان اصلا بيبقى حوالينا الناس بقى حبايبنا اللي بيبقوا منتظرين فرحانين بيرشحوا الكتاب. لما بقى بدأت التسويق الالكتروني على اونلاين يعني على الويب سايت وكده، وبدأت الناس فعلا تشتري الكتاب، وبدأ بقى الاقي يعني يعني مسج من المسجات اللي جات لي وعجبتني جدا، انا كتابك في حد رشحه لي اصلا، فدخلت يعني عايزه اطلب الكتاب او عايزاه. ف بدأت بقى دلوقتي اطلع بقى طبعات بعدد اعلى شويه علشان ايه، يوفي. وفي نفس الوقت كمان المعارض لما بقدر ان انا ادخل بقى معارض بدخل يعني. بس هو الحمد لله كاونلايننج بيتباع كويس يعني. تمام، جميل قوي. طب بالنسبه للبرفكشنزم، عشان انا برضو بلاحظ ناس كتير قوي عندها المشكله دي، ايه اكتر حاجه ساعدتك ان انت تتغلبي على البرفكشنزم؟ والله انه يعني انا متعطله يعني، بس يعني هي معطلاني موقفاني ان انا اتقدم. طب ماشي، ايه المشكله ان انا اتقدمت وطلع مش احسن حاجه، ما حققتش النتيجه اللي في خيالي؟ طب ما ايه المشكله، مش كل الناس اللي نجحت دي نجحت من اول مره؟ طب ما خليني اجرب. بالعكس ده حتى فرصتي ان انا ممكن اكون لسه انا كمان ببدأ مجالي، مش معروفة قوي، فالوقعة مش هتبقى باينة قوي للناس. بس الحمد لله يعني ما حصلتش وقعات ولا حاجة، وانا راضية عن النتيجة بتاعة الكتاب. ف معطل الكمالية معطلة جدا، بتأخر ان الواحد يبدأ ويطلع، والناس بتسبق وبتبدأ واحنا واقفين مكاننا. اصلا حتى الوقعات او الغلطات ما احنا بنتعلم منها يعني. ماشي اوكي هتحصل حاجه مش هتبقى يعني مدروسه بشكل احسن حاجه، بس تمام اديني اتعلمت ان هي كان المفروض مش عارف نعمل كذا عشان تبقى احسن تبقى كويس. فخلاص هبقى اتعلمت حتى لو حصل يعني فشل او تعثر وما كانتش حساباتي صح يعني. تمام، هايل. هو بالظبط حقيقي فعلا المثاليه دي اكتر حاجه يعني أنا لاحظتها بتعطل الناس انها تعمل اي حاجه بقى، سواء كتابه او اي حاجه بشكل عام. وانت صح كنت بالظبط. بتقولي انك حاليا بقى بتكتبي في كتاب جديد، هيكون موضوع عن ايه؟ هو تكملة بقى يعني. انا يمكن عشان اكتر يعني مجال ماشية فيه او بتعامل معاه هو الهيلينج بشكل عام. فهو يعني بس هو يمكن بس عشان ايه يعني الواحد شوية مشغول بقى بالدراسة، ومشغول كمان ولسه الكتاب يعني الحمد لله نور لسه يعني ماشي ومحقق يعني ارقام كويسة بالنسبة لي. فحاسة انه شوية كده واحدة واحدة، بس مكملة لسه يعني برضو في الكتابة. كل ما بتجيلي يعني زي ما بيقولوا كده ايه الحالة الفلو بقعد وبكتب بس. تمام. طب يعني تنصحي بايه بقى الناس اللي هي يعني عايزه تكتب كتاب كده وعندها الحلم بقى تشوف اسمها مكتوب على كتاب وتكون ماسكه الكتاب كده في ايديها، لكن لحد دلوقتي لسه متردده تاخد اي خطوه؟ هي انه هم بس محتاجين يقفشوا ايه المشكله عندهم يعني. هل مشكله افكار زي ما قلت لك كده، انه طب انا مين هيشتري كتابي، او انا مين، او انه مثلا طب يا ترى الكتاب هيعجب الناس ولا لا، او لو مثاليه وانه طب ما انا لازم الكتاب يكون مش عارفه معمول ازاي، اصل لازم اروح لدار نشر مش عارف كبيره عشان كتابي يعرف يوصل ويبقى مش عارف ايه، ولازم اصرف ايه، لازم اعمل ايه. كل الحاجات دي معطلة. فيشوفوا ايه السبب المعطل بالنسبة لهم ويشتغلوا عليه. ممكن يكون فعلا محتاج مثلا لايف كوتش يساعده شوية في انه يعني يفلتر الافكار دي ويتخلص من التشوهات اللي موجودة فيها، ويبدأ بقى ياخد الخطوة. يعني بالعكس لما هيشوف بقى الكتاب قدامه كده وان هو حط محتوى حلو ومؤثر في الناس هيتبسط جدا وهيقول يا ريتني بدأت من زمان. حقيقي. إنه اهم حاجه ان هو ياخد الخطوه، يشوف بقى ايه اللي موقفه، ايه اللي معطله، بالظبط ويبتدي يتعامل معاه. بالظبط بالظبط. جميل قوي. شكرا يا دينا. قبل ما نختم، تحب يعني اي حاجه تضيفيها ليها علاقه بالكتابه، بالتجربه بتاعتك، اي كلمه اخيره؟ لا هو انا بس يعني زي ما بقول لك كده حابه ان انا يعني اشجع اي حد فعلا والله عنده التالنت دي او عنده موهبه الكتابه، ان هو ما يتاخرش في انه يطلع المعلومه اللي عنده او المجال اللي هو بيحب ان هو يقرا فيه او يتعلم فيه ويوصله للناس. لان في ناس الكتب دي بالنسبه لها الميه والهواء يعني. يعني ما تحرمش الناس من ان انت تطلع لهم معلومه تفيدهم باسلوب. ساعات يعني في ناس عندهم مثلا الاسلوب الفكاهي في الكتابه
بيبقى سهل وسلس ولذيذ وبيوصل للناس حاجة حلوة. فطلع الحاجة بأسلوبك، ما توقفش نفسك انه طب انا في وسط الناس دي كام حد كتب كتاب بالشكل او في المجال ده، طب بس انت ممكن اسلوبك يبقى مختلف. زي ما احنا بنيجي نشتغل شغلنا، طب في كام لايف كوتش، في كام ثيرابيست، في كام مش عارف ايه، بس في ناس هتجيلك ليك انت مخصوص عشان انت طريقتك حلوة، انت يعني عرفت توصل له ازاي. فما تعطلش نفسك وابدأ طالما ده حلم وانت بتحب انك انت تكتب. الكورس والله مش عشان اي حاجه، بس كورس رايتر يعني بجد هيساعد اي حد ممكن يكون فعلا متردد، ممكن يكون مش عارف يوضب افكاره ازاي، ممكن يكون خايف برضو من موضوع التسويق، حتى في موضوع ان انا الاقي دار نشر. طب ما انا ممكن ابدا اونلاين واسوق لكتابي لغايه ما يعني ممكن الموضوع يوسع مني شويه، فاضطر ان انا اتعاقد مع دار نشر، وممكن ما اضطرش والله. لا، لو حققت ارقام كويسه يعني في الكتاب كمبيعات اونلاين، خلاص انا ممكن ما احتاجش فعلا ابقى متعاقد مع دار نشر. لو ناس كتير ساعات بتعطلها شويه الحته الماديه، ممكن غصبا عنهم يقول لك طب انا عشان اتعاقد هدفع كذا او هعمل كذا. فممكن التسويق الالكتروني يبقى بالنسبه له البادجت بتاعته معقوله شويه، فيبقى برضو في نفس الوقت وصل للناس يعني. تمام، حقيقي شكرا جدا، شكرا قوي يا دينا، وفي انتظار كتابك الجديد. ان شاء الله ان شاء الله. ميرسي يا عمرو ليك جدا. شكرا ليك.